نجيب les invités نتاعو، فما شو اسمها ماجدة الرومي. ماجدة الرومي عندها، ماك تعرف، بروتوكول تاع الشخصيات الكبيرة هذه، زاد الفنانين الكبار. ماجدة الرومي معناتها فما des contrats، فما كيفاش اللقاءات، فما عندها بروتوكول. مواصفات. مواصفات اللقاءات نتاعها في التلفز. هذا باش تغني مثلا مباشر في تلفزه، في قناه، في تلفزه، عنده بروتوكول خاص به، فما contrat، فما كذا، فما كذا، كما تعرف فما برشا امور، فهمت؟ وفما لقاءات، لقاء لقاء يعني باش تقعد تحكي وكذا. وقت اللي جات ماجدة الرومي لتونس، اللي كان ال principe كان هو لقاء فقط. لقاء يعني باش تجي ماجدة، على السلامة مرحبا بك، وتوصل ماجدة تحكي على تونس وكذا وكذا. في المطار مشينا استقبلناها، كنا l'invité نعملوا l'élément معناتها الاستقبال نتاعو في salon d'honneur. يتصور. تونس كارتاج وكذا، جات bouquet de fleurs ونجيب، وهو عندها مدير اعمالها راجلها. ماجدة راجلها زاد quelqu'un de نجيب من قبل ما تهبط ماجدة قال لي راهو راجلها راهو صعيب. صعيب. شوية. فهمت؟ صعيب باي معنى معناها؟ صعيب contrat وكذا وراق يعني فهمت؟ قانونجي خلينا يحب نقولوا. يحب هو وين باش تمشي، كيفاش، شكون باش يحكي معاها وشكون. ماك تعرف هذوم مديرين الاعمال هذوما هكا يتصرفوا. وقت اللي هبطت غزر قال من الباب، من اللي قعدنا في salon d'honneur وكذا، قال شوف نجيب راهو لقاء. لقاء. قال له نجيب OK لقاء. ما في ولا مشكل، شنو المشكل؟ لقاء. سيدتي وكذا، وهي فين وفين وفين وبرشا. تو كلمتين عليها هي. هي vraiment une dame حاجه. فنانه. والله سبحان الله. ياسر ياسر فنانه. اليوم الصباح نسمع فيها في اللي هي عملوا لها لقاء على تونس والوضع السياسي في تونس. قالت كلامي بكي. صدقني اسمعوه بعد. ان شوف. شاء الله. ادخل على اليوتيوب وتتلقاو ماجدة الرومي تحكي على الوضع توا في تونس. قالت كلام على الشعب التونسي وكيفاش طلعت في تونس هي وكيفاش عملها ورات التوانسة شنو ما الثقافة نتاع التوانسة شنو ما. وعندها اطلاع كبير على يا ولدي على ما نحكي. البلاد. قالت كلام يقشعر البدن. Donc راجلها قال اللقاء. راجلها قال لقاء وهي نجيب قالت جاوبوا OK. قالوا OK. لقاء. OK لقاء، قالوا لقاء، كملنا l'élément هذاك اللي عملناه في المطار. وقت ال direct، نهار direct، دخلت عملنا لها l'applaudissement، فرحنا بها و ainsi de suite. قال لها سيدتي، شعب تونس يحب يسمع منك. عندها أغنية جديدة كوقتها. عملت هكا، هي قاعدة في الخصة اللي في l'ABC. أي نذكروها مليح. قاعدة في الخصة، هو معها في الخصة. قاعد، قال لها سيدتي، شعب تونس تو على المباشر يحب يسمع منك. كون ساهل. يعني سيء ما عادش. ما عادش فيها. ورجلها بحذايا يتهز ويتنفض ويحب شنو يعمل، شنو له تقعد فما هذاك تو احنا على المباشر، رئيس الدولة يتفرج. درايف حتى كلام. بعدين قلت له اعمل معاه اللي شعب، اقعد على روحك. شديته شدان، قالت له نجيب انت حرجتني وانت كذا. قال لها انت اذا تحرجت قل للشعب التونسي معليش، ما يسالش معناها. وحتى في وضعية اللي ما تنجم كان تغني. شدتك الميكرو، عندنا pianiste وقتها وراها وكذا، pianiste وتشيلو وكذا، ضربوا لها شوية موسيقى، الموسيقى على الغنية هذيك جديدة، وغناتها. عملت حاجة حلوة برشا، وكانت كل المنوعه هذيك خذينا بها الجائزة العربية كوقتها. يظل لي وقت الغنية كم جميل ان نكون اصدقاء، يظل لي هكا. خاطر نذكروا مليح الفيديو هذاك. هكا انا بيدي تو جيت باش خاطر ضاعت عليا الكلمات، فهمتني. وكان هذاك اللقاء مع ماجدة، وقت اللي كملنا زاد مشيت قلت غشت ولا حاجة. دوبا فرحانة، هي فرحانة. غزرت راجلها ça va، فرحانة، فرحانة. كانت l'ambiance، خاطر راهو رد بالك راهو نرجعوا شوية. الوقت هذاك المنوعات في العالم العربي ماهيش كيما تويكا. هما فاتونا بالطبيعة توا وكذا وكذا. أما كانت كوقتها المنوعات في العالم العربي هذيك سهرية على الفضاء، هذيك الأكبر منوعة في العالم العربي. فما.